كتقوم الشركة الوطنية للطرق السيارة بالمغرب سنويا بصيانة ما يفوق 150 كيلومتر من قارعة الطريق من خلال برنامج متكون من عدة أنواع ديال صيانة الطريق والطبقات ديالها. ومن بين أكثر هذه الأنواع تعقيدا هو ما يسمى بأشغال إعادة تأهيل طبقات قارعة الطريق. وتحديد هذه المقاطع اللي كتحتاج هذه الصيانة كيتم انطلاقا من الفحص الدوري لحالة قارعة الطريق باستخدام معدات متطورة كتمكن من مسح جميع الأضرار كالشقوق والإعوجاجات والتحليل ديالها من طرف خبراء ومهندسين. وهذا النوع من الأشغال كيكون ضروري ملي كتعرض هذه الطبقات لأضرار بالغة بسبب الأوزان الكبيرة ديال حمولات الشاحنات وكذا تأثير العوامل الطبيعية بحال مياه الأمطار ودرجة الحرارة وأشعة الشمس وبعض المرات الطبيعة الجيوتقنية الصعبة اللي كيمر منها مسار طريق السيار. ولإنجاز هذه الأشغال كنقوم بتحويل السير عن المسار ديالو على طول كيتراوح في بعض الأحيان من 2 إلى 4 كيلومترات، وهو الطول اللي كيتناسب مع طبيعة الأشغال اللي كتكون من مجموعة ديال المراحل، وهي إزالة طبقات الإسفلت المتضررة اللي كنقوم بإعادة التدوير ديالها في مجموعة من الأشغال حفاظاً على البيئة. ومن بعد هذه العملية كندوزو لمرحلة تنظيف الإسفلت المتبقي. وفي بعض الأحيان إذا كانت الطبقات السفلى المتكونة من الحصى والأتربة حتى هي متضررة كنقوم بإعادة التأهيل ديالها باش تكون قاعدة صلبة ومقاومة لمياه الأمطار المتسربة. إنجاز السمك المناسب لطبقة الأسفلت اللي غادي تمكن من تحمل النمو المرتقب لحركة السير والأوزان ديالها على مدى 10 أو 15 سنة المقبلة. هذا السمك اللي يقدر يتراوح من 10 حتى ل 30 سنتيمتر كيتم الإنجاز ديالو على عدة طبقات، حيث كيتطلب كل واحد منها مجموعة من العمليات مثل التنظيف ورش المادة اللاصقة بين الطبقات، تسريح المواد الإسفلتية والدك ديالها، ثم إنجاز المختبر لعملية مراقبة الجودة قبل السماح بإنجاز الطبقة الموالية. وما يمكن يتفتح المقطع في وجه حركة السير إلا بعد إنجاز التشوير الأفقي ومعدات السلامة. وبطبيعة الحال هذا النوع من الأشغال كيتطلب اتخاذ مجموعة من تدابير الوقاية والسلامة بالنسبة لمستعملي الطريق السيار والمشتغلين في الورش، حيث كتقوم الشركة الوطنية لطرق السيارة بتحويل السير على المسار ديالو مع اتخاذ جميع تدابير السلامة من تشوير وتوفير مراقبين لسلامة السير. ولهذا عفاكم ثقوب أمان واحترموا علامات التشوير المرتبطة بالأشغال، وهذا الشيء كله من أجل الراحة والسلامة ديالكم وديال الناس اللي خدامين على تحسين جودة الطريق.